Salam alaikum. Bonsoir. Alors, je vois pas les commentaires. Est-ce que c'est normal? Super. Salam. Salam Mohamed. Sousan, مرحبا بك. Sousan. Pardon. Mouad, bonsoir. Abdeltif, salam. Anwar, مرحبا. Salam. مساء النور خالد. Salut Khalid, مرحبا بك. يوسف, salam. Alors, Marwan, مرحبا. وسيم, bonsoir. Salam alaikum. Salam Hind. سر الابتسامة المعهودة, بارك الله فيك. أو فات ما فيهاش سر, فيها رغبة أنني نكون فرحانة ونشطة والسلام. Après, comment dire, en fait كنآمن أن لو سوغيغ اللي كنبتسمو لشخص هو هدية. أول هدية كنهديوها للذوات ديالنا. علاش؟ باسكو في الهرمونات داخل الجسم ديالنا كيوقعوا افرازات هرمونيه كيخليك تعيش كترتاح ديك الساعه انستونتانيمون. دايوغ اون فيت ناخذ غير الوقت دابا نيت ونجربوها مع راسك جالس. سوري, ابتسم وشوف التاثير ديال الميكانيكي ديال الابتسامه على الحاله النفسيه ديالك. غتلقى انك اكيد غيوقع تغيير, اكيد غيوقع تغيير. الوغ, واش بصح الكبده الكبيره كتولف الناس اكثر من صحاب؟ ما فهمتش السؤال. الوغ, السلام عليكم. كيفيه تطبيق قانون الجذب؟ سليمه. واو, ان فيت قانون الجذب عملت عليه الى المهم نجاوبك شويه على هذا السؤال, ولكن ما نقدرش نطرق عليه كما طرقت له في لايف. طرقت القانون الجذب بزاف ديال الجوانب ديالها, ميلا نوقفوا شويه عند قانون الجذب اللي خصنا نعرفوه. هي ان الطريقه اللي تشرح واللي تفهم بها ما يمكنلوش يكون ما يمكنلوش كيخدم, ولكن الحدود ديالو كومون دير دغيا كنلقاو راسنا محدودين في التطبيق ديالو. علاش؟ باسكو ملي كنفكر ازرق كنبقى نشوف ازرق باغتو, ولكن ما كيعنيش انني قادر نحول ما هو اصفر ولا ما هو اخضر لازرق. هادشي اللي كيوقع ملي كنكون انا مبرمج من الصغر ديالي ومن الولاده ديالي على واحد البرنامج مثلا اللي مخليني نكون تعيس, وانا باغي نجذب السعاده للحياه ديالي. دونك انا ممكن نشوف المواضيع اللي فيها ممكن السعاده كنخلقها, ولكن غتبقى دائما سعاده سطحيه, باسكو هذاك الفرحه كيلكو باغ بداك الشيء السطحي الا خفى تحت منه خوف وعدم امان وعدم عفويه وبزاف ديال التصرفات اللي كيكونوا في الداخل ديالنا كيخرجوا من غير السعاده كمخرج ولا كمخرج. ما يمكنليش انا نوصل للسعاده غير حيت كنقول انا سعيد, ولا انا كنفكر في السعاده, ولا انا بغيت نجبد السعاده للحياه ديالي. لا لوا داتراكسيون في التطبيق ديالها ما نقدر ترانسفورمي مثلا ولا نحول الاشياء ما هو ايجابي وما هو جميل وما هو سعيد حتى كندخل ونغوص في الاعماق ديال اللاوعي ديالي. والاعماق ديال اللاوعي ديالي ما كيمكن لي نفهمها الا حتى كندوز من مرحله ديال لوبسيرفاسيون ديال شنو كيقول اللاوعي باش نحول الافكار اللاواعيه الافكار واعيه. encore une fois سليمه, الا بغيتي تفهم اكثر واكثر تطبيق قانون الجذب زعما كندعوك انك تشوف لو لايف اللي عملت على قانون الجذب, واش كذبه تجاريه ولا حقيقه. غتلقاه ماشي بعيد لتحت من هذا لو لايف هذا, عاود بارطاجيته مؤخرا, دونك ممكن يخليك تفهم الفلسفه ديال قانون الجذب بطريقه كبيره. نعطيكم غير واحد المساله اللي عشتها انا بطريقه شخصيه. في شي مراحل كنت كنآمن ان الا فكرت مثلا في واحد الشيء وركزت عليه غنوصل له, وبزاف ديال الاحيان شي اشياء صغيره كنكون واقفه عليها. مثلا كنقول اشياء صغيره, مثلا في شي مراحل ملي كنت كنعمل لا فورماسيون ديالي كوتشين, كنت محتاجه واحد لاصوم ديال لارجون ما كانش عندي. انا كنت مامنه ان داك لاصوم ديال لارجون غتجي, وفي الوقت اللي احتاجيت ليها en fait كتلقى دائما بيبان كيتحلوا وكيوقع ما كيوقع وكيخليك توصل لذاك الهدف ديالك. هذه حتى هي لا لوا داتراكسيون. ولكن واخا كنت قادره انني نجذب الحياه ديالي اشياء بحال هذه, ما كنتش قادره انني نعيش فيها باتصال. علاش؟ حيت بين
هدف وصلت ليه وهدف وصلت ليه كتكون مرحله ديال الازمه. علاش؟ حيت اللاوعي ديالي كان مبرمجني انني ما نكونش مرتاحه وما نكونش سعيده ونكون بلوتو في نقص كو في لابوندونس. بونسوار سفيان، مرحبا بك. وفات لي كومونتير كيطلعوا بزربه دوكو ما كنقدرش نحبس نقراهم كاملين. ا مومون دوني هذوك اللي الفوق ما بقيتش عاودتهم. الا عندكم اسئله عاودوا طرحوهم الله يخليكم. دونك جلال مرحبا، فينك لاباس؟ ياسين شكرا ليك، بارك الله فيك، نتمنى ان الجميع يكون بخير. الوغ مساء الخير، كملي في حكايه عبد اللطيف. ما فهمتش ما فهمتش شنو بغيتي تقول عبد اللطيف. ميمون سلام، كوكو حسنة مرحبا بكم معنا. سلام مصطفى، سلام سلام فاطمة، بونسوار إلهام، بونسوار انتصار. كتباني توجور فرحانة وضحكة. ما كيستيون، واش نتي سعيدة الداخل ديالك في حياتك جينيرالمون؟ حياتك عجبك كوميلي؟ غنبدا بالاخر، حياتي عجباني كوميلي اكزاكتومون. هذه هي الحاجه اللي متاكده منها 100%. كاينين شي مرات كندوز من مراحل صعاب ولا من اشياء اللي قاصحين، وفي حال كاع الناس كندير اللي قدرت عليه باش نتخطاهم. ملي ما كنعرفش كنقول ما عرفتش، وكنمشي نشوف ناس مختصين يعاونوني باش نوصل لداك الشيء اللي باغا نعرف له. السر في انا هاد المساله هذه الناس اللي متبعيني منذ مده كيعرفوها. انا مومون دوني ما كنتش كنحس براسي تماما بخير، وهي فاش بارطاجيت معكم في الصفحه في 2000 بدايه 2020 انني غنحبس، لا في اخر 2019 انني غنحبس الكوتشين. ومن بعد قررت انني علاش؟ حيت ما كنتش كنحس براسي تماما سعيده في المرحله، ما كنتش مرتاحه نفسيا وكانوا عندي بزاف ديال المشاكل. قلت غناخذ وقت مع راسي باش نهتم بذاتي وغنوقف شويه، باسكو حتى في داك الوقت حيت انا ما كنتش مرتاحه، ما كنتش كنحس براسي انني نقدر نعطي في الكوتشين. دونك انا بالنسبه ليا كاينه اون بارتي اللي يمكن تكون en fait انا بالنسبه لي اللي مهم اوجوردي في الحياه ديالي هو التوازن. حيت في تعريفي للحياه اكطويلمون كاينين مواقف غندوزو منها ما غنكونوش فرحانين، وكاينين مواقف غندوزو منها ونكونوا فرحانين. المهم في هذا وداك هي انك ملي تكون كتعيش كلشي تكون مرتاح. ان فيت الباكيج على بعضو كما كيقولوا المصريين يكون مناسبك. وكنظن الابتسامه ديالي ولا لي ميساج بوزيتيف اللي كنبارطاجي معكم هي حيت انا بطبيعتي كنقلب على البوزيتيف دائما. ابخي واش انا دائما بوزيتيف؟ لا، انا ماشي دائما بوزيتيف، وما باغاش نكون دائما بوزيتيف، بس واحد المرحله من حياتي كنت دائما بوزيتيف. وهذه المساله كانت كتثقل عليا بزاف، وكانت كتخليني انني ما نكونش في الاستماع للاحاسيس ديالي، ونكون دائما كنتصرف ببعض القواعد اللي صارمه كانت كتاديني اكثر ما كتعاونني. علاش؟ حيت المشاعر والاحاسيس ديالنا ربي عطاهم لنا، حيت عندهم وظيفه، عندهم واحد الغرض. شحال من مره كنسمع في لي سيونس دو كوتشين الناس كيقولوا بغيت نتحكم في الشعور ديالي، بغيت نتحكم في هذيك، بغيت نتحكم في هذيك. اون فيت هما كيكونوا على كيفاش نقولها بالعربيه ديني توتال، ما كيكونوش تماما على وعي بالذات ديالهم والفونكسيونمون ديالها. دونك اللي كيوقع من بعد هي انهم كيكونوا في اون دولور داخل، كيكونوا بزاف ديال الاشياء اللي كتعذبهم وما عارفينش منين يحلوها ومنين يبداوها، حيت لو شيما كيكون معنكش شويه، ما عارفينش كيفاش يتصرفوا معاه. De quoi on peut parler? Mohamed dit de ce que vous voulez, posez-moi des questions. Aujourd'hui, je suis juste là pour vous parce que je sais que d'habitude ملي كيكون عندي مواضيع نطرحهم كنكون مركز على الموضوع ديالي باش نقول فيه داكشي اللي خصو يتقال. Alors, s'il vous plaît, Ilham nous dit j'arrive pas à réussir mes relations amoureuses. Ah, c'est allé trop vite, Ilham. Je suis désolée. En fait, les commentaires, il y en a tellement beaucoup que en fait, ça passe très vite. J'arrive pas à les stopper. T'arrives pas à réussir les relations amoureuses. J'ai fait dernièrement aussi un repartage d'un live les Konsmeto. Belle, intelligente et sensible, et pourtant ça ne marche jamais en amour. كندعوك انك تفرجلو. غنلخصو شويه هذا اللايف هذا. لو لايف كنشرح فيه كيفاش ان بعض الفتيات ولا بعض النساء كيعاودوا دائما ان شيما ديال لامور qui finit par un échec, si on peut dire ça comme ça, parce que la relation n'aboutit pas. كتبدا زوينه، يمكن زوينه بزاف
وشويه وما كتعطي والو، ولا يمكن ما تبداش كاع. المهم ان توكا كتلقى البنت ولا لا فام دائما كتحس باحساس انها ما قادراش تبني علاقه. آم آم ملي كتوصل لهاد المساله، ملي كتوصل هاد المساله هذه تكرر، كيعني ان عندها اون سورس، عندها واحد لوريجين، عندها واحد المصدر ديالها في الصغر ديالنا. قصه عشناها، طريقه كبرنا بها، اون ايدوكاسيون تلقيناها، وصدمات يمكن حتى هما عشناهم اللي كيكونوا هما الاصل في داك لو شيما كومبورتمونتال اللي كنكونوا فيه حنا بطريقه واعيه. كنعتقدوا ان داكشي اللي كنديروه كامل هو هذاك، وحتى شي حاجه فيه ما خصها تبدل. هي المشكل ماشي في داك الشيء اللي كنديرو، مي الطريقه اللي كنديروها به، ولا الاحساس اللي كنديروها به، حيت بطريقه لا واعيه كنكونوا اون كومونيكاسيون مع الطرف الاخر، وكنصيفطوا دائما رساله اننا حنا سواء ما باغيينش نبنيو علاقه ولا خايفين منها، ولا ما قادرينش نتحملوا هاد العلاقه. كنقول لكم هادشي وانا عارفه ان بزاف منكم غيقول لا وانا باغي وانا باغي. انا عارفه انكم نتوما باغين، انا بيدي سنوات وسنوات وانا كنقول انا باغا، ولكن مع ذلك ملي بديت كنحط يدي على اشياء كانوا كيمنعوني ملي حطيت يدي على اشياء في العقل اللاواعي ديالي، لقيت ان ان فيت كنقول واو، ما يمكنش انا ما كنتش عارفه هادشي على راسي، ما يمكنش انا عايشه حياتي كلها هكذا وكنظن انني هكذا. دونك نردوا البال العقل ديالنا اللاواعي، والعقل اللاواعي الا بغينا نفهموه هي نلاحظوا الافكار ديالنا شنو كتقول. فمثلا غير نفكر في العلاقات، ناخذ ورقه وستيلو نبقى نكتب، كنفكر في العلاقات الزوجيه ولا في العلاقات ديال الكوبل، كتجيني هاد الافكار راسي، نكتب نلاحظ نوبسيرفي. هذه المساله هذه يمكن ما تخليكم تافونسيو بزاف. ان الناس ملي كيكونوا في على علاقات ما قادرينش ينشوها. دايوغ بارلون د العلاقات، ما نسيت انا ما نقول لكم عندي لو 14 فيفري لا سان فالونتين سابروش، ça sera bientôt. حنا la semaine prochaine, le dimanche prochain غنديروا un événement sur toute une journée. La journée ديال la Saint-Valentin غنتلاقاو، غنديروا un atelier غنديروا فيه le point على nos relations amoureuses, que ça soit que vous soyez pardon en couple ولا تكونوا célibataire ما قادرينش تنجحوا في العلاقات ديالكم، ولا عندكم مثلا واحد vous traversez une période un peu difficile في le couple ولا بغيتوا تعطيو un nouveau souffle le couple ديالكم. Sachez que on va se rencontrer lors de cette journée pour faire le point, pour extérioriser des choses, pour qu'on puisse ne plus subir les mêmes schémas de la même manière. Pour moi, c'est quelque chose de très très important. À un moment donné, il fasse un point. Après, vous faites avec ça ce que vous voulez, mais je suis sûre et certaine que cette rencontre pourrait apporter à tout un chacun un grand bénéfice في الحياة ديالكم العاطفية وفي علاقتكم مع الذوات ديالكم. باسكو ما يمكننا نتعاملوا مزيان مع الآخر ولا نخليوه يتعامل معنا مزيان إلا كنا، ولا غالبا إلا كنا على وعي بالذوات ديالنا والحاجات ديالها. باسكو بعض المرة كيكون عندنا حاجة مكبوته وما كنقدروش نعبروا عليها، وكنمشيو ندابزوا مع الاخر حيت ما فهمهاش، وانت ما قدرتيش تعبر عليها. علاش ما قدرتيش تعبر عليها؟ حيت انت اصلا ما فهمهاش. وهاد الاشياء هذه هي اللي غنرجعوا عليها بين اشياء اخرى عفوا، اللي الهدف منها هي اننا نخليو العلاقات ديالنا اونكور اون فوا تعطينا داك الحب، تكون طبيعيه، تكون فرحانه، تكون زوينه، تكون كل واحد فينا كيستاهل انه يعيش مزيان في الحب. دونك علاش نبخلوا على ريوسنا اننا نبنيو علاقات اللي الطبيعه ديالها طبيعه جميله، وطبيعه كيلكو باغ تخلينا فرحانين ومستمتعين. دونك الناس اللي بغيو يتسجلوا معنا في هاد لا روتريت، d'ailleurs pour information غنكونوا في لا ريجيون ديال الرباط اكوتي ديال لو سونتر المنزه، لا كومون منزه. Qu'est-ce que je pourrais vous dire d'autre? Il abrite aussi, si vous voulez vous inscrire, c'est tous les mails ikacoach@gmail.com. Entre parenthèses, les gens qui veulent aussi des coachings individuels, je fais des coachings à distance. ما تنساوش هاد القضيه هذه. اي واحد عنده مشاكل كيما هضرنا على لوا d'attraction ولا هضرنا على العلاقات، les relations amoureuses qui se répètent toujours de la même manière, il faut savoir que à un moment donné الا كان شي حاجه كتعاود في الحياه ديالكم ما قادرينش توصلوا لشي حاجه، عرفوا راه سيغمون كاين ان بلوكاج انتيريور. كنقولها دائما كونط اون بلانت ان فيت كونط اون ا دي فروي ديال الليمون، راه داكشي اللي زرعناه راه ليمون. ما يمكنش انك تلقى دي فروي الليمون وتقولي لا انا كنزرع تفاح،
دونك اكيد انك انت كتزرع شي حاجه وما واعيش شنو كتزرع. بحال الا مثلا شديتي صاك ومغمض عينيك وكتحط، ولا حطيتيه في الظلام. هادشي اللي كيوقع حيت حنا ملي كنكونوا صغار ما واعيينش اون فيت كيفاش ما عندناش وعي ولا ما عندناش ان ريكول على الحياه اللي كنعيشوها. دونك اللي كيوقع هي اننا كنبقاو نغرسوا شي حوايج وكنعتنيو بهم، كيبقاو يعطيونا دي فخوي وحنا عند بالنا لا راه ماشي هما هذوك لي فخوي خصهم يكونوا بطريقه مختلفه. دونك ردوا البال هذه المساله. انا هاد الاشياء هذه كنخدمها في الحصص في لي سيانس انديفيدويل، وكناخذوا وقت وحنا اون كروز اون شيرش لوريجين ديال لو سوسي. ا مومون دوني اون كومونس ا ترانسفورمي لي شوز كونط اون arrive à mettre le doigt sur des mécanismes de fonctionnement. ولكن avant tout ça il faut avoir envie de changer. avant tout ça خصكم تكونوا باغيين تبدلوا الحياه ديالكم، باسكو بزاف ديال الناس كنتلاقاو سواء في لي سيونس دو كوتشين ولا قبل لي سيونس دو كوتشين. بعض الاحيان هو كيقول لك خصو يتبدل، ولكن هو au fond de lui ما باغيش يتبدل. هو au fond de lui غير ما كرهش، هو au fond de lui il veut tout simplement pourquoi pas. دونك ردوا البال لهاد المسائل وعرفوا ان مادام الحياه برا كدير لكم صعوبات، اكيد ان عندكم واحد السبب من داخل كيمنعكم من التغيير. الا بغيتو تفهموا داك السبب اللي كيمنعكم من التغيير، هذه هي الطريق اللي خصكم تبعوها من بعد. اي لو شوا ابارتيان شاكان، ما كاينش شي حد اللي اوبليجي يعمل تغيير الا ما باغيش داك التغيير اون كيسيون. سلام اختي صافا صراحه استفدت منك، الله يعطيك الخير. شكرا لك عبد الرحيم، مرحبا بك معنا. توسمان بغيت ندير كوتشين كمهنه، واش خصني ندير تكوين او ممكن غير في النت غراتويت؟ en fait comment dire، اي واحد ممكن يدير اي حاجه بغاها غراتويتمون بلا ما يدير اون فورماسيون. ولكن السؤال اللي خصنا نطرحوه على الدوات ديالنا هو علاش باغي نديروا الكوتشين. كاين اللي باغي يعمل الكوتشين باسكو سي لا مود، كاين اللي باغي يعمل الكوتشين باسكو تقدر تدخلوا الفلوس، ما عندوش ان اوت بيزنس اللي يقدر يتاجر به. كاين اللي باغي يعمل الكوتشين باسكو او فون دو لوي ا شاك فوا كي لي فاس ا كيلكان محتاج شي حد يعاون، كلقى راسو طبيعيا هاد المساله مغروسه فيه. هاد المساله اللي فالابل بوغ لو كوتشين، اللي فالابل بالنسبه للتعليم، فالابل بالنسبه للطب، بالنسبه لاي حاجه. كتلقى واحد عندنا مومون دوني واحد الغريزه كتخلينا نميلوا لواحد المهنه اكثر من مهنه اخرى. واش نعمل اون فورماسيون ولا لا؟ ما كايناش جواب اللي نقدروا نعطيوه اون ابسولو. انا من التجربه ديالي الشخصيه، انا انسانه اللي لو باركور ديالي كامل الي بازي سور لوتو فورماسيون. يعني انا مع راسي كنت فورما اون فونكسيون دو ميز اكسبيريونس et les choses que je recherche parce que je suis très curieuse et j'ai toujours été curieuse par rapport à des expériences ديال les êtres humains. ولكن malgré tout باش بديت بأون فورماسيون اللي الهدف منها كان انني نتعلم ان بروتوكول اللي كيخليني انني نرافق الناس، باسكو بين النظري وبين داكشي اللي غتعلموا في لايف ولا فيديو، ملي كتاخذ اون فورماسيون اللي كتوريك كيفاش تواكب ناس، كيفاش ترافقهم، المعطيات كتبدل. يعني انا اول ما حطيت رجلي في لا فورماسيون دو كوتشين تو سويت بداو دي كرويونس عندي غالطين كيتبدلوا. علاش؟ حيت انا كان عندي فكره على المواكبه في شكل، وملي بديت كنتعلم لا فورماسيون، ملي تبعت لا فورماسيون وليت كنتعلم افكار جديده وطريقه جديده، وخديت لي زوتي باش ناكومباني الناس. باسكو او فينال ملي كنكونوا عندنا غير قرينا هنا وقرينا هنا وقرينا هنا وباقي ما عملناش الخدمه على ريوسنا وباقي ما عرفناش الميتي شنو هو، بحال الا غدا ولا بعد غدا غتقول انا طبيب وصافي، انا تعلمت قريت شويه، سمعت هذاك فلان كيهضر على الماده الفلانيه وفلان كيهضر على الماده الفلانيه واجي نطبقو حتى حنا. راه الا كنتي باسيوني وكتجرب وهذا تقدر تصدق، ولكن راه لي ريسك سون غران. انا ما كنقولكش دابا تبع هاد الطريق ولا ماشي هاد الطريق. اللي كنقولك هي ان دابور يا ان بروسيسوس سا ديبون دو نتا في لي فالور ديالك، نتا في شنو كتنتظر من داك المهنه، نتا شنو باغي تقدم للناس وشنو كتسنى من داك لو ميتي اللي باغي تطبق. ا مومون دوني كنت كنتقلق بزاف ملي كنشوف اي واحد ولا كيقول انا كوتش، كتلقاه دار غير فورماسيون ديال 3 ايام ولا 2 يومين عطاوه ان سيرتيفيكا، ولا كيقول حتى انا كوتش وكنرافق الناس. لي ميتي داكومبانيمون سي دي ميتي تري سيريو، وكيجيو عندنا الناس اون ديتريس، كيجيو عندنا الناس اللي عندهم بزاف ديال المشاكل،
ومحتاجين شكون شي حد يثيقوا فيه، محتاجين شي حد اللي عنده لو ريكول وخدام على راسو. انا encore une fois كنقولها وكنعاودها، اي سيونس دو كوتشين كنديرها كيف ما كانت كتدفعني انني نعاود نسول راسي شنو اللي باقي ناقص ممكن نخدم عليه، كتدفعني انني نخدم على سيغتان بوين. ملي ما كيكونش، ملي كنكون مثلا حتى حاجه كلشي في بلاصتو، هذا زعما ما كاين ما يتخدم اون فيت، حتى حاجه ما فيقاتها زعما حتى شي ديتاي ما ايتي ريفي، زعما نا ايتي ريفيي à travers la séance. C'est que quelque part, ok, c'est un truc que je maîtrise, mais en fait il y a toujours une remise en question, et il faut qu'il y ait une remise en question. Il faut même qu'il y ait quelqu'un d'extérieur qui vous permet d'avoir le recul nécessaire à votre exercice. Donc on ne vient pas se prononcer, مثلا un thérapeute ou là un coach, juste parce que on peut encore une fois بين التطبيق والفعل، ولكن encore une fois شنو باغيين نتوما ديروا بهذا الميتي. كنظن انني جاوبت على هذا السؤال. الناس اللي باغيين des recommandations ديال des formations، انا la seule formation اللي كنعرفها encore une fois اللي درتها هي la formation ديال la Haute École de Coaching de Paris. واش هي la meilleure formation اللي كدار؟ اكيد انها ماشي هي la meilleure formation اللي كدار، باسكو عندي دي كوليغ اللي قراو معايا la même formation داروا دوت فورماسيون وعجبوهم لي فورماسيون الاخرين اكثر من هذيك لا فورماسيون اللي كنا درناها ensemble. encore une fois انا la plupart ديال le travail، مثلا la compétence que j'ai développée dans mon domaine, dans ce métier, elle est dû à mon amour. En fait, Anna, j'adore accompagner l'être humain. J'adore voir que dans ma capacité de voir certaines choses, d'être capable d'amener mon coaché à réaliser par lui-même certaines choses. Et je travaille sur ça en permanence. Donc encore une fois, la vraie question qu'il faut se poser, هي انت شنو باغي دير بهذا le métier وكيفاش بغيتي فين بغيتي توصل به. Alors, comment on peut oublier quelqu'un qu'on aime? En fait, c'est le temps. Il faut du temps pour oublier quelqu'un qu'on aime. Il faut du temps. من بعد le temps, comment dire? من بعد le temps, comment dire? En fait, واخا كاينين جوج ديال كاينه واحد لا ديمونسيون كتنتمي للوقت، كاينه اون اوت ديمونسيون اللي كتشوفها اللي كيكون طريقه التعامل ديالك انت مع المشاعر ديالك. حيت هي باش تنسى شي حد خصك تعمل له دوي، خصك تخلي هذيك بلاصه اللي كان معمرها في الحياه ديالك خصو يخويها باش يقدر يجي بلاصتها شي حد واحد اخر. ربي سبحانه وتعالى عامل ان بروسيسوس دو دوي لكل حاجه ممكن تفقدها في حياتك. ماتلك شي حد، ما بقيتيش على علاقه مع شي حد، هاد لو بروسيسوس دو دوي كيدوز من مرحله ديال لو ديني، كيبدا بلو ديني. هذاك لو ديني كتكون ما قادرش تعترف ان الشخص مشى بحياتك، كدير بحال الا ما وقع والو. من بعد كتبقى كيوقع اون بيريود دو شانتاج، وكيوقع اون بيريود ديال ملي كتبدا ترياليزي كو سي فري، كتبدا ان فيت لو شانتاج كيبدا كاينه لا تريستيس، كاينه لو شانتاج، كاينه لا كولير، اي ابري كاينه لاكسبتاسيون. لا كولير كتكون قبل من لا تريستيس. هاد التتابع هذا ديال لي زيموسيون بيناتهم ولا ديال المراحل، شنو الهدف منه؟ الهدف منه هي انك ا مومون دوني تو رياليز كو قبل ما ترياليزي كتكون رافض الفكره، كتكون في لو ديني. ملي كتبدا توعى ان كاينه شي حاجه كتحس براسك اون كولير، ملي كتحس اون كولير tu veux faire quelque chose, tu veux que la situation change, tu veux pas qu'elle reste comme elle est, tu ressens de l'injustice. ملي quand tu ressens هاد لا كولير هادي كتبقى تعمل من بعد ا مومون دوني كتجيك une période de chantage émotionnel، كتحاول تغاترابي ce que tu peux rattraper. واش داك الانسان باقي في حياتك ولا ما باقيش في حياتك، واش تقدر تردو لحياتك ولا ما تقدرش تردو. ملي كتفوت لا بيريود ديال لو شانتاج émotionnel كترجع le marchandage، عفوا ماشي le chantage émotionnel، le marchandage. je m'excuse, ça s'appelle le marchandage. ملي كتفوت la période ديال le marchandage كتوصل la tristesse. la tristesse هي c'est elle qui annonce que tu es triste parce que l'autre n'est plus dans ta vie. Ça veut dire que tu réalises complètement qu'il n'est plus là et que tu sais que tu ne peux pas faire grand chose. هاد المرحله هادي مهمه بزاف، وغنتكلم على واحد المساله. بزاف ديال لي زونفون في بعض الاحيان كيعيشوا في اون ايموسيون دو تريستيس، كيبلوكيو النمو ديالهم لي ايموسيونيل في مرحله ديال لا تريستيس. حيت ا مومون دوني مثلا الاب فالوالدين جاهم ابناء واحد اخرين، ابن ثاني ولا ابنه ثانيه، دونك كتحس ان البلاصه اللي كانت عندك عند والديك ما بقاتش.
d'autres personnes كتلقاهم مثلا فقدوا احد الاباء ديالهم d'autres personnes والديهم تفرقوا وكتلقاهم انهم عاشوا ولاد اشياء اخرى كتلقاهم كل واحد كيعيش واحد التجربه معينه اللي كانت عنده شي حاجه وما بقاتلوش في حياته دونك ا مومون دوني en fait بحال الا il revit les émotions il les vit en condensé وكيبقى مبلوكي في واحد المرحله. Et généralement, soit, en fait, on peut être dans le déni, mais le déni, il cache déjà la tristesse quelque part, parce qu'on sait que l'autre n'est plus là, mais on fait en sorte pour de montrer qu'il est là quand même. Donc, شنو كيوقع هي أنك في التصرفات ديالك, à un moment donné, أي حاجة d'ailleurs, en fait, on parlait tout à l'heure des relations qui n'aboutissent pas, mais qui كيكون عندنا un problème de ce genre l'enfance, généralement, on n'a pas de la place pour accueillir quelqu'un dans sa vie. On n'arrive pas à lui trouver de la place. Parce qu'on est encore bloqué et rattaché à un schéma relationnel qui n'a pas été achevé. Donc, petit à petit, on recommence à chaque fois une histoire dans l'espoir d'être avec quelqu'un. Mais comme on est toujours dans la tristesse ou là dans le profond drame qu'on a subi quand on était enfant ou là quand on était adolescent parfois, parce que les chocs émotionnels ils peuvent arriver même à l'âge adulte, évidemment, quand on peut perdre quelqu'un de très cher. Et donc, à un moment donné, ce qui se passe, c'est que la vie nous invite, à travers des répétitions, à régler cette émotion. En fait, réglez-moi, je suis là. Là, on l'invite inconsciemment. On invite des gens avec qui on va répéter le même scénario pour qu'on puisse régler ce problème. Encore une fois, كاين الناس اللي كيقول لك لا صافي انا غنساهو. انا من الناس اللي à un moment donné في les premières années ديال l'université, j'ai vécu une histoire d'amour et je devais faire mon deuil à un moment donné. Et j'étais tellement blessée quelque part parce que la relation n'a pas pu aboutir que je m'étais en fait non c'est bon, je peux l'oublier, j'oublie, je tourne la page. Et en fait j'ai fait ça, ça à un moment donné j'étais très triste parce que j'arrivais pas à accepter quelque part que les choses étaient ainsi. Je pleurais beaucoup, j'étais très malheureuse et à un moment donné j'ai switché sur non, ça fait ما بقيتش مقلقه و tout va bien. À un moment donné كتكون قرار عقلي انك انت ما بقيتيش باغي تبقى في داك la relation, tu veux passer à autre chose. Le tout c'est de ne pas être dans le forcing, ne pas se forcer. حيت العلاقات ديالنا encore une fois الا عشتي لا تريستيس ديالك في وقتها وخليتي لا تريستيس دازت غير ما تبقاش بعد المره اتاشي بداك لا تريستيس ديالك tu veux à tout prix rester dans cette tristesse, tu veux rien faire, tu veux continuer là-dedans parce que بزاف ديال الناس بحال الا كيولفوا على داك لا تريستيس ما كيقدروش يعرفوا راسهم من غير داك الشخص اللي كيكون في الحياه ديالهم وكومبيان ميم كنكونوا بعض المره في دي ديبوندونس افيكتيف تعلق عاطفي كبير وكنكونوا كنغديوه حنا مولفين على داكشي علاش حيت حنا مولفين نكونوا في لو شيما ديال لا بيرسون فيكتيم. كيفاش ممكن نسى شي حد؟ ديجا ناخذ الوقت انني نعيش المشاعر ديالي كيف ما جات. الا كنت اون كولير نعيش داك لا كولير نخليها تكون حيت بون اون كولير ما غنمشيش نعنف الناس اون كولير راني اون كولير باسكو سي انجوست كي ان تران دو سو باسي. ملي كنخلي وكنعطي راسي الوقت نعيش داك لا كولير ا مومون دوني لا تريستيس كتجي وكدوز حتى هي. نبكي الا خصني نبكي الا محتاج نبكي نشوف ان فات الاشياء اللي فوالا ملي تجي الاحساس ديال هو الاحساس بالحزن راه كيجيك ان فات شنو كيفاش كتعامل معاه. الا خليتي داك الاحساس بالحزن يدوز من بعد غيخلي بلاصه لحاجه اخرى. الا بقيتي انت تو ريزيست لداك الاحساس بالحزن وما باغيش وخصك حاجه اخرى وخصك تنسى وهذا هذاك خصني هو اللي كيدينا مومون دوني ان ديبوردمون ايموسيونيل كيف ما قلت تو تالور. دونك ردوا البال لهاد الاشياء هذه و انكور اون فوا مومون دوني كيكون un déclic en fait. J'ai plus envie de rester dans cette énergie. صافي بكيت شبعت ما بقى عندي غرض. Je veux me tourner vers une nouvelle chose. Je veux me tourner vers une nouvelle relation. Encore une fois الاشياء اللي كنعطيوهم une concentration كنركزوا عليهم et prennent de l'ampleur. ما كتعنيش انني الا كنت حزين ما خصنيش نحزن. لا، ملي نكون حزينه غنحزن. ما عنديلاش نتشبت بالحزن وانا حاس انني لا خفافت شويه. ما بقاش داك الحزن كيف ما كان في الاول. alors ok. Alors ok, un long message. On a traversé beaucoup de choses ensemble.
Abdelrahim, nous nous sommes toujours soutenus sans jamais nous perdre de vue. Nous avons pleuré, mais nous avons toujours le sourire. Nous sommes tombés, mais nous avons toujours trouvé la force de nous remettre sur pied. Même si nous nous sommes abîmés, oui, parce que finalement, nous nous aimons et nous avons compris une chose, c'est que la vie est belle et tant que nous resterons ensemble, nous ne serons jamais seuls. Et quand on nous a dit qu'on pouvait couler ou flotter, nous avons décidé de voler. C'est un très beau message. À part la partie qui me titille un petit peu, dire nous sommes abîmés. En tout cas, j'aime beaucoup ce message. Les souvenirs douloureuses sont des motivations pour le développement personnel. La vivre est essentielle pour goûter le bonheur. En fait, oui, la douleur est un moteur parfois, très souvent d'ailleurs, en fait, pas parfois. Après, le tout, c'est d'accepter les choses, leur laisser la place, sans forcément trop en faire. Parce que, on a vécu des épisodes là où on s'est senti victime de quelqu'un, de quelque chose, d'une situation. On était impuissant, on savait pas trop comment faire. اللي كيوقع هي اننا كنوليو نعرفوا الذوات ديالنا من خلال الضحيه. ما كنقدرش نتعامل en fait كنقدر évidemment نقدر نكون très responsable في des situations très souvent mais اي حاجه صغيره en fait انا راه كنتفكر شي حوايج كانوا كيوقعوا معايا ملي كنت فقبل ما نعمل un certain travail sur moi-même راه rien du tout il pouvait provoquer chez moi un sentiment d'être victime. Mais quand je dis un rien du tout, راه يقدر غير شي حتى عطل عليا ولا ما جاش ولا خلاني كنتسناه ولا. Et quand je vous dis ça, c'est un moyen de vous dire que les émotions ديالنا إلا كنا غير كنحكموا عليهم مثلا انهم ماشي مزيانين وخصنا نبدلوهم بلا ما نفهموا القصه اللي كيعاودوا راه حنا كنكونوا في ظلم كبير للذوات ديالنا حيت الاحساس داك الاحساس اللي كنت كنحس به انا ما كنتش واعيه منين كيجي هو غير احساس وحتى مومون دوني كتحس بداك الاحساس ما قلبتش انا نقول مسكينه وخلاوني وهذا لا لو كور ديالك حيت مسجل ان انت كنتي ضحيه واحد الحاجه مومون دوني كيبقى يخرجها لك اترافير دي زوكازيون كيلقى ان بريتكست باش يقول لك هالعار راك انت كتحس انك ضحيه حاول تريقل هذا المشكل الا بغيتي تخلي الحياه تستقيم معاك كيلكو با دونك فوالا هذه نقطه كنتمنى انكم محمد بن الرئيس كيقول لي واش انتي ميسا سلام الناجي لا سلام الناجي جو بونس elle s'appelle non ماشي انا alors un sourire alors un sourire est-ce qui vous habille le mieux il est votre meilleur compagnon alors souriez à la vie alors ماذا وإن الحب ماذا وأن je pense الحب من الطرف الآخر الذي لا تحبه تريد أن تجرحه مع أنه لم أجد الحب الحقيقي الذي يخصني ما فهمتش السؤال ديالك هاني اسكو tu peux le reformuler s'il te plaît ما فهمتش واش الطرف الآخر كيبغيك وانت ما كتبغيش وما بغيتيش تشرحه en fait في الحب ما كاينش إلا كان هذا هو السؤال مي زعما صعيب انك تخلي الاخر كيامن انك تبغيه غير حيت ما باغيش تجرحو باسكو هذا في حد ذاته ما يمكن له الا يؤدي الجرح كبير عند هذا الطرف شحال من مرات لقيت راسي امام اشخاص بعض الاحيان فعود ما ياخذوا الوقت انهم غير يسميوا الاشياء ويقولوا انهم مثلا هذه مناسبه وهذه ما مناسبهمش ولا ما غيقدروش ولا كانوا مثلا كيديروا الاشياء في صمت وداك الصمت ديالهم كان كيادي اكثر ما الا حطوا كلام على الاشياء اللي كانوا يقدروا يديروها دونك اون فيت ردوا البال في بعض الاحيان ان المخاوف ديالنا وهذه حنا خصنا نواجهوها حيت هذا مشكلنا مع الذوات ديالنا ملي كتكون خايف تلمون تجرح الطرف الاخر كانك تقدر تكذب تقدر تزوق تقدر تسكت على واحد الحاجه وهي ماشي هذيك هذه المساله هذه ممكن تادي ايفيدامون انا عارفه ان ما ساهلش بعد مره نقولوا شي حوايج ولكن هذا ان سين دالارم باش انت ترد البال شي اشياء اللي خصك تخدمها في الذات ديالك حيت مادام كتحس ان داك الشخص ممكن يتجرح بطريقه كبيره من خلال الكلام ديالك يعني ان الجرح ديالك انت كبير ومحتاج انك تشوفه عند الشخص الاخر باش تقدر توعى به كيلكو باغ. Alors
الوغ انا اقصى واحد سؤال كيقول شحال كيربح الكوتش. ما كاين الكوتش ما يمكنلكش تعرفوا شحال كيربح، كل ولي التاريف ديالو، كل واش خدام مزيان ولا ما خدامش مزيان. و... وانا شخصيا من شهر لاخر ومن سنه لاخرى ما كنربحش نفس المداخل، ما عنديش نفس المداخل وما عنديش قاعده ان فيت. سا شونج فريمون اون فونكسيون ديال لي بيريود. الوغ حيت كيعجبني نهضر في المواضيع بحال هو ونعطي فيهم ونساعد الناس. الا كان كيعجبك تساعد الناس انا غنقترح عليك تبدا ان طرافاي كي va te permettre de t'aider toi-même. اوكي، حيت في بعض الاحيان على ان فيت انا كنصح زعما سانسيرمون الا بغيت ننصح ان ثيرابوت قبل ما شي حد باغي يعمل ان طرافاي زعما ان ميتي دو ثيرابوت ولا الكوتشين ولا شي حاجه، قبل ما يعمل هاد لو ميتي يمشي هو يتبع مع شي بروفيسيونيل على الذات ديالو باش يكتشفها. انا هاد المساله بعض الاحيان كيجيو عندي دي بيرسون كي فول فير دي فورماسيون دو كوتشين، كنبداو بهاد لا بارتي هادي باسكو افون دو فير اون فورماسيون دو كوتشين كنبداو على الخدمه على الذوات ديالنا، حيت عندنا بزاف ديال الاشياء اللي كنكونوا ما واعيينش بها، وإلا ما عملناش لا بار دي شوز كنديو لي جون اللي كنتعاملوا معاهم نيشان الحيط. وهاد المساله اونكور اون فوا ملي كنبغيو نعاونو كتكون عندنا هاد لانتونسيون سانسير، مزيان اننا نديرو هاد لو طرافاي سور نو الي انديسبونسابل. انا ا مومون دوني جافي في ان سيغتان طرافاي وعملت لا فورماسيون دو كوتشين، ومن بعد ملي زدت خدمت على راسي وباقا كنكمل نخدم على راسي يوميا كل نهار كنقول واو en fait heureusement que je continue de découvrir des choses parce que بعد المره en fait il faut faire des ajustements. comment dire التجربه ديالك ملي غتبدا ليكزارسيس ماشي هي بحال من 3 سنين من بعد ولا 4 سنين ولا 5 سنين ولا 10 سنين من بعد، ولكن اللي غيفرق هي الوعي ديالك انت بالذات ديالك. باسكو ملي ما كيكونش وعي بالذات كتبقى تسقط على الناس المشاكل ديالك، كتسقطها عليهم وكتبغي تعاونهم باش يحلوها وهي راه المشكل ديالك انت ماشي ديالهم. دونك نوعاو بهاد المسائل هاد حيت كيعجبني. اوكي دونك جاوبنا. الو هشام شكرا ليك. الو انتي تخلقتي باش تكوني كوتش استعاده؟ سمحي ليا ما فهمتش لو ميساج ديالك هشام. pour moi personnellement il faut aimer avant ce qu'on doit faire puis on cherche l'information. Bah oui, après il y a des personnes qui font de ça un métier comme tout autre métier. ما يمكنناش نقولوا ان كاين اطباء كاملين كيحماقوا على الطب، ما يمكنناش نقولوا ان الاساتذه كاملين كيحماقوا على التدريس، ولكن كاينين الناس اللي à un moment donné كيختاروا un métier parce que pour eux عندهم l'intelligence et la compétence ou là ils peuvent au moins développer la compétence pour. انا j'ai pas de comment dire de jugement de valeur par rapport à ça. كنظن ان كل واحد من حقه وممكن ويقدر وخصو بعض المره يدير شي حوايج بحال هكذا، لنا نكونوا واعيين بهاد الاشياء هادي والتاثير ديالها على ليكزارسيس ديالنا. الا كنا حنا اوكي مع هادشي كامل بوكوا با. الوغ سلام، ممكن طريقه نطبقها باش نبدا رحله تغيير؟ اسماء كتقول رحله التغيير كتبداها خطوه بخطوه. ممكن طريقه نطبقها، ما كايناش طريقه تطبقها. انا مثلا انكور اون فوا ملي كيجيو عندي ناس في الكوتشين على حسب هو شنو مثلا باغي يتغير، ولكن شنو باغي في التغيير. انا باغي غير نتغير وصافي، ما غتديك فين. دايوغ هذه النقطه هذه مهمه بزاف. بعض الاحيان كنبقاو باغي نتغير ولكن الا ما عندكش واحد البلاصه واحد النقطه باغي تمشي ليها، واحد ليديال، واحد الحاجه مثاليه باغي توصل ليها، غتبقى تدور اون غتبقى تقلب على المشاكل ديالك و تو تورنو فيت ما غتخرجش منها. غتبقى دائما راسك في قلب المشكل وما حاملش راسك. اللي ممكن مثلا الاشياء اللي ممكن نبداو بها التغيير هي مثلا اننا نكونوا باغيين ننجحوا اكثر في الخدمه، ولا تكون عندنا علاقات احسن، تكون عندنا سلام داخلي. انا بالنسبه ليا مثلا اي واحد كيجي عندي من خلال الكوتشين اوتوماتيكمون كندخلو هادي في الخدمه، باسكو بالنسبه ليا باش تنجح احسن وكثر في الحياه ديالك
زعما يكون احسن اونكور الا خدمتي على السلام الداخلي. دونك عندي اون ميثود اللي الكومبين لي دو كيلكو بار، يعني حنا خدامين على لا تيماتيك ولكن اون كيلكو سورت خدامين على تيماتيك وانت كتكتشف ذاتك باش ترتاح، باش تبقى تعمل دي شوا اون هارموني افيك توا ميم، كتعمل دي شوا اللي كيخليوك تزيد القدام خطوه بخطوه. دونك اسماء اللي غنقترحك تبدا به هي فين باغا تمشي، شنو باغا دير. انا عارفه انني مثلا ملي كنت صغيره كنت انا كنحلم انني نحقق اشياء كبيره، ولكن ملي بديت في الاول كان الحلم ديالي انني نبدا بشي حاجه كبيره بروفيسيونيلمون، ولكن من البروفيسيونيل شويه بشويه الطريق بدا كيترسم. يعني انت ما محتاجاش تعرف فين خصك تمشي، كتقول لي خصني نبدا بخطوه، ولكن رحله التغيير اونكور اون فوا راه فين بغيتي التغيير باش تمشي لكازا ولا التغيير باش تمشي لطنجه. اون فيت راه مثلا نعطي مثال باش نكون نعطيو شي حاجه كونكريت. الا كان انا مثلا عزيز عليا المدن الساحليه، وغتقول انا جالسه مثلا ديجا في مدينه ساحليه، وغنقول لك صراحه انا ما كرهتش نغير هذه المدينه هذه اللي انا فيها ونمشي لشي بلاصه اخرى. غنقول لك اوكي، غتقولي انت واش ممكن تقترح عليا شي بلاصه نمشي ليها نجربها. نقدر نقترح عليك لو ديزير، انا كنحماق على لو ديزير، غنقول لك سير لو ديزير جرب مرزوقه زوينه ولا في بلاصه زوينه ولا هذه زوينه. غير انت كتقول لا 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 شمناش تخربق عليا دابا انت ما قلتيليش شنو باغي، انت ما عارف شنو باغي. انا نقول لك مرزوقه واخا لا ماشي مرزوقه، شنو غتقولي عاوتاني نمشي سير نفاس ويبقى نشكر لك فاس وناس فاس وهادي. مي فيت راه ما عاونتينيش. علاش؟ حيت غنهضر لك على لي ديزير ديالي انا. دونك ملي كنبغي نغير نمشي لشي بلاصه كنمشي لواحد كومون دير، كنبدا هذيك الخطوه ديالي وانا كنقلب على عارف غنمشي للبلاصه الفلانيه حيت سافا افيك سكو جو شيرش. الا بغيتي تعرف منين من اي نقطه عفوا تبدا رحله التغيير، هذه ممكن يكون لو سوجي ديال دي ليكتور، يكون لو سوجي ديال دايوغ اون فيت انا جافي توت ان شاكان. اي بون بدا بهذا، بدا بهذا الكتاب زوين بزاف. الا بغيتي تكتشف الذات ديالك غير تكتشفها، بدا باكتشافات. لو ليفر ديال جاك سالومي سا سابيل بابا مامان ايكوتي موا فريمون، كيهضر على اشياء جميله اون فيت خصنا نكتشفوها ملي كنكونوا باغيين نعرفوا على الذات ديالنا. هذا الميساج، هذا الكتاب هذا كيقول زعما بطريقه بسيطه جدا اننا ملي كنغيكلاميو، ملي كنطلبوا شي حوايج الاباء ديالنا وملي كنتسناو شي حوايج راه كنطلبوا اشياء محدده. المشكل مثلا في لي زادولت اللي ما كيكونش عندهم وعي بلا بسيكولوجي ديال الانسان ولا لا بسيكولوجي ديالهم، انهم كيسمعوا الميساج وكي انتربريتيوه على حسب لو باجاج ديالهم، دونك ما كيكونش وعي. نبداو بهذا لو ميساج هذا ونشوفوا الاشياء اللي مثلا واش حنا كنسمعوهم ديجا مع الدوات ديالنا، واش تسمعوا من قبل ولا لا. Alors, comment on peut oublier quelqu'un qu'on a aimé? Ça, on a répondu à cette question. Les valeurs, شنو هو؟ En fait, les valeurs هما القيم الإنسانية ديال الشخص. شنو هما القيم الإنسانية ديال الشخص؟ هي مجموع المعتقدات اللي كيتشبت بها واللي بلا بها ما يكونش سعيد. مثلا كاين الناس اللي عندهم الكرم كقيمة إنسانية، إلا ما كانش كريم مع الناس وما كانش كيحس بالكرم نابع ولا حاضر في كاع لي سيتوياسيون اللي كيعيش فيها ما غيحسش براسو مزيان. كاينين ناس واحد اخرين عندهم الاحترام، ناس واحد اخرين عندهم السعاده، ناس واحد اخرين عندهم الصدق، ناس واحد اخرين عندهم العفويه. كل واحد وكيفاش القيم لونسومبل ديال القيم اللي عنده. كنقولوا لا فورماسيون دو كوتشين اللي عملت كانوا زعما الحاجه اللي ركزنا فيها ان الانسان اون جينيرال عنده تقريبا 10 قيم بلوز او موان 10 قيم، يعني تقريبا 10 كيكون متشبت بهم. هذاك هو لا كوليت بسيشيك ديالو. الا بغى يكون فرحان خصو يحترمها، ما كانش فرحان يعني انه ما محترمهاش كفايه. وهذا فهم ولا هذا شرح ديال لي فالور. ملي كنكبروا مثلا في اون كولتور عرب عندنا بلوس دو شانس اننا نكونوا في لا فالور جينيروزيتي، نكونوا متشبتين فيها بزاف. الا مشينا مثلا اون اوتر كولتور بحال مثلا اوكسيدونتال نقدروا نلقاو لانتيميتي. حنا مثلا العرب مولفين تقدر تكون عائله عايشين 10 الناس مع بعضيتهم وعاجبهم الحال وحتى واحد ما عنده ان بروبليم.
الا مشيتي برا خصك كل واحد يكون ساكن بوحدو مستقر. اون فوا كيبدا يكبر كيمشي يشد التقار ديالو. دونك كل واحد ولي فالور اللي مولف عليهم لي فالور دايوغ سوا كنتوارثوهم سوا كنكبروا كنغيروهم مع الوقت. وهذه المساله هذه ممكن يكون عندها ممكن تطور مع الوقت. فيت هذه هي الفكره اللي بغيت نقول. الوغ واش عرفت شنو كتقولي؟ Bonsoir, un petit coucou de Paris, prends soin de toi. Bonsoir Nadou, bienvenue parmi nous. Et comment on peut oublier quelqu'un? Ok, كنت انتصار سؤالي هو أنا عندك هدف بغيت تحققه، بمعنى عندك فكرة بغيتي توصل ليها ولكن كاين واحد الضمير عندك ما تيخليكش تزيد القدام، ديما تيقول لك لا راك غادي تخسر وما غاديش توصل. بغيت نعرف بغيت نعرف Alors, pardon, j'ai perdu le fil. توصل بغيت نعرف وما هو الشيء اللي غلبك على هاد الضمير مستدير. en fait هو طريق طويله مراد باسكو دايوغ en fait الا بغيتي تفهم شويه اكثر على هاد السؤال ديالك كندعوك تفرج في لو لايف اللي عملت على الثقه في النفس والتقدير الذاتي. en fait حنا في التركيبه ديالنا الانسانيه الا كبرنا وحنا معتقدين اننا ما كنستاهلوش ننجحوا ما كنستاهلوش الناس يبغيونا غنبقاو دائما في هذه المرحله هذه ديال داك الضمير ديالك اللي ما كيخليكش تزيد القدام. وانا من الناس اللي تقاتلت مع راسي باش نزيد القدام. دائما كانت الفكره ديال انني ما جو في با لاشي، وشي مرات جيتي بريت à lâcher. Enfin, j'étais prête. Je voulais pas lâcher encore, mais voilà, je pouvais pas me battre. Donc en fait, دائما كنت كنخلي داك شنو موقع كنكون تايقه في لو ريست. دائما كنقول مع راسي راه ما يمكن لهاش تسالي هكذا، دائما كاينه شي حاجه احسن من بعد. دونك ان فيت كيلكو بار الطبيعه ديالي لوبتيميست كانت كتخليني دائما انني نتشجع ونواجه المشاكل اللي كندوز منها، واللي فوالا كنقول انها غير طريق باش توصلني للاشياء اللي بغيت فعلا انني نوصل لها. وشويه بشويه نهار على نهار كنبداو ندوزو من التجارب اللي كتعلمنا شي حوايج خطوه بخطوه. ان فيت بزاف ديال المرات كنكونوا كنعتقدوا اننا صافي غير غنعرفوا هذيك ولا غنوصلوا لهذيك غنكونوا حققنا كل شيء. لكن الحياه راه مسار، الحياه راه طريق، الحياه راه ما كتساليش حيت ولا لا ساتيسفاكسيون ديالنا عليها ما كتساليش حيت وصلنا لواحد النقطه. وهادشي اللي تعلمت شويه بشويه هي ان الطريق ديالي اون فيت كان مرسوم بريسك كما الطريق ديالنا كاملين. دايوغ في لي سيونس دو كوتشين باش كنخلي الناس بعض الاحيان زعما يشوفوا على حسب لا دوموند ديالهم يشوفوا لارموني التناغم في الحياه اللي عاشوها. راه الحياه ديالنا راه مثاليه كيلكو باغ. راه كنهضر لكم على هذه المثاليه ولكن ما غنقدرش نوصفها لكم. هذه المساله هذه كتطلب خدمه كبيره في لي سيونس دو كوتشين. علاش؟ ملي كتشوف التناغم اللي بين الاحداث ديال العيش ديالك ان فيت ما يمكن لك الا كل خطوه تزيدك الخطوه اللي موراها. ان فيت الحياه كتهضر معنا اون بيرمانونس. كانوا شي حوايج مراحل في حياتي كانوا دي ديكليك ان فيت كانوا كيغيروا لو ريست. دونك اللي ممكن تعملوا نتوما اللي نقترح عليكم الا كان مثلا عندكم باغيين تزيدوا القدام وعندكم الرغبه توصلوا وتغيروا، استعملوا الدعوات. دعيو صليو ودعيو وقولوا يا ربي. ولا اللي ما عندوش مثلا اللي ما مآمنش بالله سبحانه وتعالى وعنده معتقد اخر، كل واحد مسؤول على المعتقدات ديالو، يدعي يفيرباليزي يسمي انه بغى شي حاجه وبغى يوصل ليها وما عارفش الطريق، غير يقولها. يقول انا بغيت نوصل لهذيك واخا ما نكونش عارف، انا ما عارف شنو باغي، بغيت نعرف شنو باغي، ويخلي ان هذيك لانتونسيون هي تغيديه في الطريق ديالو كيلكو باغ. دايوغ الناس اللي كيكونوا تالفين وما عارفين فين نمشي وهذا هذه اوسي اون تيماتيك اللي كنخدموها في لي كوتشين. كنخدموا مع الناس باش يعرفوا فين ممكن يمشيو وكيفاش ممكن يديروا باش يافونسيو في الحياه ديالهم ويكونوا على سلام داخلي. باسكو ممكن افونسيو في الحياه وحنا ما مرتاحينش ما راضيينش على الحياه ديالنا، ولكن encore une fois نستاهلوا beaucoup mieux que ça pour vivre هاد la vie هادي. Alors en fait en fait je pourrais pas lire tout ça, mais en tout cas il y a Raja qui nous demande le programme. Il y a le 14 février. Raja, n'hésite pas à m'envoyer un message sur ikacoach1@gmail.com. عندي
Il y a un programme en fait que je peux envoyer par mail, un PDF, je peux pas l'exposer هنايا. غتكون une journée qui va commencer à 9 heures. On va commencer à arriver sur les lieux à 9 heures et on va faire les départs à 17 heures avec un déjeuner, des pauses café bien évidemment, un petit temps de méditation et de recentration. Et on va se profiter de lieu parce que le lieu est juste magnifique, mais bien évidemment entre tout ça et tout au long de la journée, on va faire des ateliers pour amener tout un chacun اللي غيكون حاضر معنا يشوف les comportements ديالو بطريقة جديدة. ما يشوفهمش كيف ما كان كيشوفهم قبل ما يجي يشوفني انا كيلكو باغ، يشوفهم كيما انا ديجا كنشوفهم. بيان ايفيدامون ما كنقدروش نشوفوا كل شيء، هذاكشي اللي خدمت عليه انا سنوات راه ما غتقدروش تشوفوه في نهار واحد، ولكن هذاك لي بريز دو كونسيونس اللي كنعطيكم اون فيت ولا لي فلاش اللي كتقدروا تشوفوهم في داك النهار كيكونوا قادرين انهم ديجا يبداو يخليكم تبداو التغييرات ديالكم اللي ممكن تحطوها اون بلاس. وهاد المسائل هادو دايوغ الناس اللي كيكونوا كيتسناو انهم يمشيو لواحد ليفينمون، وهاد ليفينمون هذا مع انه قادر يغير الحياه ديالهم، ولكن اللي كيكونوا هما دائما عايشين بواحد الرغبه، كيتسناو الشريك الحياه اللي غيغير لهم الحياه ديالهم، كيتسناو البروجي اللي غيغير لهم الحياه ديالهم، كيتسناو هذيك اللي غتغير لهم الحياه ديالهم. الناس اللي عايشين بهذه الطريقه هذه كيكون عندهم اون فيت مشكل مع الحياه كيف ما هي، وكيهربوا منها بحياه كيخلقوها في الدماغ ديالهم. الحياه اونكور اون فوا هي رحله كتبنيها خطوه بخطوه. الا كنتي كتعتقد ان خطوه واحده هي اللي نورمالمون عليها قايمه الحياه ديالك كامله ولا عليها غتغير الحياه كامله، كنظن ان هاد المساله هذه محتاجه انك تمشي تكروزي فيها وتقلب على الاشياء ديالها. encore une fois الا بغيتو البروغرام ديال لا جورني les ateliers اللي غنديرو et tout dans les détails نصيفطو لكم في البروغرام، صيفطوا لي ان ميل sur ikacoach@gmail.com. غدا غنخلي لكم une vidéo qui résume un peu la vidéo اللي عملنا la rencontre اللي عملنا pour faire le bilan ديال 2020. c'était une magnifique rencontre. J'ai beaucoup de gratitude pour cet événement et puis tous les autres d'ailleurs que j'ai fait auparavant, et ça serait pareil pour celui-là, Inch'Allah. On va être baigné d'amour, on va vraiment connecter avec l'énergie d'amour et la bienveillance, parce que si un mot-clé que j'annonce dès le départ de mes coachings de groupe, c'est qu'il n'y a pas, un mot, il y a des mots ما كنكونوش هنا باش نحكموا على بعضياتنا، il n'y a pas de jugement. ما كنكونوش هنا pour nous comparer, il y a pas de comparaison. ما كنقارنوش بين بعضياتنا، وما كنكونوش هنا quelque part pour atteindre quelque chose اللي انا جاي عارف خصني نديها. راه كاينين شي حوايج اللي نقدر on peut les offrir en fait encore meilleur، اللي انت الا سديتي على الباب ديالك بسوارت ما خليتيهاش تدخل ما غتقدرش تدي معاك غون شوز، باسكو داكشي اللي كتكون انت عارف على راسك، الا عارف فراسك فين غتمشي وما محتاجنيش ما عندكش تجي تشوفني. دونك en fait bon كاينين des petites choses comme ça sur lesquelles on va s'arrêter. Mais ce qui est sûr et certain, c'est que si, au fond de vous, vous voulez vraiment que les choses changent et vous aspirez pour une meilleure vie, sachez que ça serait une belle occasion pour accéder à cette direction de la rencontre qu'on va faire. Il y a Ilham qui nous dit « Je suis optimiste, croyante, mais épuisée à l'âge de 37 ans, car l'environnement était tellement fort, surtout au milieu de notre société marocaine. » Ilham, quand on est épuisé, suite à un parcours, moi j'invite à faire un chemin. Avec quelqu'un, avec un professionnel. Ça facilite tellement la tâche, ça nous permet de ne pas passer encore du temps à être épuisé, dégoûté, fatigué, ne pas profiter de la vie, puis juste être en train de l'observer et dans la colère et la déception. La vie est en fait est tellement meilleure, vous méritez tellement mieux. Vraiment, faites-vous confiance et puis allez-y. بعد المرة en fait, ماشي بعد المرة. Je vais pas vous le dire à vous directement, je le dis pour nous tous, hein, parce que je sais que moi-même, ça m'a beaucoup concerné, ça m'a longtemps concerné, mais parfois nous sommes notre premier ennemi. On le sait pas. On pointe du doigt l'extérieur, parce qu'encore une fois, les lives et tout, ils savent que je parle souvent de cette idée de miroir. L'extérieur n'est qu'un miroir. À chaque fois que je suis en colère contre quelque chose de l'extérieur, il vient cacher quelque chose qui est à l'intérieur de moi que j'ai pas encore écouté, que j'ai pas réglé, que j'ai pas vu. Donc, encore une fois, vous avez passé 37 ans de vie et en fait vous êtes épuisé. Donnez-vous en fait la chance de vivre les 37 prochaines années bien,
en bonheur, en joie, en amour. Vous le méritez tellement, encore une fois. ما تبخلوش على ريوسكم. Et puis, bon, parfois, en fait, comment dire, si après, مثلا, autant d'années d'attente, et Anna, je suis en train d'attendre que les choses s'arrangent et s'arrangent pas, et je ne fais rien pour que ça change pas, que je prenne le temps de me demander est-ce que je veux pas cette vie dégueulasse quelque part que je suis en train de vivre. Et d'ailleurs, en fait, jusqu'à tout à l'heure, dans une séance de coaching, il y a une de mes coachées qui me disait, qu'est-ce qu'elle m'a dit? Elle m'a dit, لا انا ما بغيتش هادشي، انا لقيت راسي محطوطه في هاد لا سيتوياسيون بحال هكذا، وطلبت لها تكتب باسكو انا مي كوتشي كنطلب ليهم يكتبوا بزاف. علاش؟ باسكو ملي كتكتب الحاجه وكتشوفها سا ريزون با باغي. ملي قراتها قالت لي en fait là c'est pas vrai parce que Anna en fait c'est moi qui ai autorisé cette personne de faire ça, c'est moi qui ai permis que les choses se passent comme ça, c'est moi. Mais en fait notre vie, si elle se passe pas bien, on tolère ça, on permet ça. En fait, je sais que c'est difficile de reconnaître ça parce que moi, première, encore une fois, j'avais énormément de contextes là où je pouvais dire que c'était à cause des autres ou que la vie était difficile parce que à l'extérieur, je semblais avoir de très bonne foi et même à l'intérieur, je me battais pour que ça aille mieux, mais ça n'arrivait pas. Mais c'est normal, ça n'arrivait pas parce que le programme qui a été installé, j'en parle souvent dans mes séances, enfin dans mes lives, le programme qui a été installé à la base ne pouvait pas donner autre chose. Donc si les choses ne se passent pas bien à l'extérieur, moi quand je suis rentrée au Maroc, j'étais en colère contre tout, vraiment tout. Enfin, la colère est venue petit à petit, mais j'ai pris le temps de comprendre ce qui se passe. J'ai commencé à regarder ça en face, j'ai commencé à me dire... Moi, je sais que l'extérieur n'est qu'un miroir, mais je suis en colère. C'est ok, je suis en colère. Mais j'ai été plus loin. Je me suis pas arrêtée là parce que c'est très simple de dire c'est à cause des autres. C'est très simple de dire bah c'est pas de ma faute, tout le monde est contre moi ou là tout le monde me veut du mal. C'est très facile de se déresponsabiliser et jeter toute la responsabilité de l'autre. Mais en fait, la vérité dit que c'est 50-50. Du moment où tu es en interaction avec quelqu'un, tu es responsable de ta partie, de tes réactions sur la partie de l'autre. Si tu n'arrives pas à te faire respecter, si tu n'as pas réussi à te faire respecter. Si l'autre abuse de toi, c'est que quelque part, tu n'as pas la capacité de te protéger. Si l'autre peut te violer, ça veut dire qu'à un moment donné, bah, tu n'as aucune protection pour te protéger de ce viol-là en question. Je ne parle pas, bien évidemment, des enfants, je ne parle pas, bien évidemment, de personnes qui peuvent subir ça à un âge très jeune. Je parle d'un adulte qui peut permettre des abus, que ça soit une violence verbale, physique ou là quoi que ce soit, et qu'il trouve que c'est de la faute des autres. Je sais que c'est dur, et je sais que c'est impardonnable, je sais que c'est pas, qu'on peut pas tolérer ça, et je sais que c'est pas de votre faute, surtout, c'est surtout pas de votre faute. Mais sachez que si les choses se sont passées comme ça, c'est qu'au fond de vous, quelque chose a permis ça. Je parle bien évidemment aux adultes qui sont à un âge là où ils peuvent normalement se défendre et se protéger. Je parle évidemment pas des viols qui peuvent être subis d'une certaine manière, là où il y a une violence à laquelle on ne peut pas faire face, mais je parle de certaines choses qui peuvent être présentes dans notre vie, qu'on tolère, qu'on laisse être, et puis en fait, quelque part, ils sont appelés par... comment dire ils sont appelés inconsciemment par ce qu'on est. Et ça, en fait, pour le comprendre, encore une fois, il faut faire un certain travail sur soi parce que c'est un peu compliqué de comprendre ça comme ça théoriquement, mais je pourrais essayer de revenir sur le sujet à travers d'autres lives et avec des exemples pour illustrer ce que je suis en train de dire. علاش قلت ان قانون الجد مجرد خرافه؟ هذه فاتي كتسول. انا ما قلتش ان قانون الجد مجرد خرافه، انا قلت الطريقه ديال الايمان ديالنا به ولا الفهم ديالنا ليه يقدر يكون ليميتي وما يكونش حقيقي حيت الفهم ديالو معقد جدا. انا كندعوك انك تفرج في لو لايف ديال واش هو خرافه ولا حقيقه. Alors, sur ce, je commence à me sentir fatiguée, je suis désolée, j'ai travaillé jusqu'à 19h et quelques ce soir, 19h30 je pense, et j'ai eu des appels après, donc je vous souhaite une très très belle soirée, un très bon week-end. J'espère que les choses se passeront bien pour vous, je vais essayer de revenir très très vite. Pour les gens encore une fois qui veulent s'inscrire avec nous, ne ratez pas cet événement le 14 février. Venez faire le point avec nous sur votre vie amoureuse.
Vous méritez tellement de belles choses. On va vraiment passer une journée formidable. Ça, j'en suis sûre et certaine. Et puis, j'aurai la chance de découvrir, en fait, de faire des belles rencontres comme à chaque fois. Donc, الناس اللي يبغيو يدوزوا معنا هاد النهار هذا واللي يدوزوا بوحديتكم ومكتئبين حتى حد ما فكر فيكم اجيو on va passer une belle journée remplie d'amour et de bienveillance. Donc, sur ce, تهلاو لي في راسكم et puis à très très bientôt ان شاء الله. بسلام عليكم. Ciao.